واسدي إفجرينيات واسدي دكنا جاء إرجما ربي صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كن إرجما ربيتي إرجما ربي أمانة أن اسم برانجه كنا اسم لي نابرا برانجها شير كوبلين قرا صلى الله عليه وسلم كده فكفرتي إرجما ربي صلى الله عليه وسلم أن قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الصلاة نور صلاة إفادة جان أبو صلاة ربي سيالافسو لما فرتي والصدقة برهان صدقة لين إفادة جان والصبر ضياء أبسل لي إفادة جان سبحان الله إفادة جرينياتي دنيا آخرة إرغم ربي صلى الله عليه وسلم واسدي دكنا جان سنكيسها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ثلاثة محركات واسدي دكنا يوكن واسدي بديدا سيبليتيان تقفا شح مطاع دقنما أما اللي لبو لنجا ديمتو دقنما أجمتو فجرا وهو كبرا وهو متبع أما اللي فدي لبو كأتي وان لبو سنجي تقفا دا ديمتو كل سيبليسا دكانيان وعجاب المرء بنفسه نمدك أما اللي أفين كورو وفتبونو وفما إدو فيلاته وفبخيسون كل بديدا دكانيان إرغمان ربي صلى الله عليه وسلم ماري وان إرغمان ربي إفاج أنين كان قبلني أفها يبسنو دنيا آخرة كينيا وان إرغمان ربي بديان غرافة دنيا آخرة كينيا